السلام عليكم، حياكم الله استاذ احمد. اليوم باذن الله، اليوم الحمد لله رب العالمين خلصت المشروع المطلوب مني. طبعا سويت صفحة بس للاسف سيئة طبعا، لان حاولت اشغل البوستراب وياي ولكن حدثت مشكلة، فمعلش اسف على التصميم السيء. طيب، ولكن المغزى من السالفة ذي كلها اللي هو تسجيل الدخول بواسطة جوجل اخترت انا. زين، فتسجيل الدخول بواسطة جوجل راح يكون بهالشكل. نضغط عليه، من ثم يسجل الدخول، يطلع لي صوراتي، يطلع لي معلوماتي. طبعا سويته بهالشكل، فممكن تراجع ايضا اللي هو الاكواد راح تشوفها موجودة. زين، ايضا فصلت في ريد مي، فصلت بعض التفاصيل بتشوفها في اللي هو في الوصف اللي الفيديو. زين، سويت صفحتين. الصفحة الاولى هي لللوجن، والصفحة الثانية شو اسمه للداشبورد، بحيث انه يسجل الدخول. في حالة انه سجل الدخول يروح على ذيك الصفحة. ايضا سويت راوتر. زين، هني الصفحات. زين، ايضا انت يمديك انك تشوف اللي هو الاشياء اللي انا سويتها من خلال اللي هو الكتاب موجود تحت. هني في صفحة اللوجن مثلا. زين، اللي سويته انه هو اذا ضغط عليه راح يسوي لوجن عن طريق البروفايدر. زين، الموجود اللي انا عرفته قبل. طبعا وين عرفته؟ انا عرفته في اللي هو في المودول او الموديول، عذرا، الاب موديول. هي عرفت اللي هو شو اسمه البروفايدر مال جوجل بهالشكل. فالامور كلها طيبة والحمد لله. كان المشروع بسيط وحلو، واشكرك يعني على اختيارك هذا المشروع الرائع لي. ومثل ما تشوف الان سجل دخول. طبعا ما ادري حدث في حالة التحديث امده طبعا يحفظها عن طريق اللي هو لوكال ستورج. زين، فيحفظ تسجيل الدخول. في حالة ان ضغطت اللوجن خلاص يحذف اللي هو تسجيل الدخول. فبهالشكل سويته، فممكن ايضا تنزله على جهازك وتشوفه في حالة انك انت بتحقق. شكرا جزيلا لك، يعطيك الصحة والعافية. ونشوفك ان شاء الله على خير في حالة القبول او قبول اللي هو طلبنا في التوظيف. يعطيكم الصحة والعافية، شكرا جزيلا.